بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا بصير يا زهير يا الله يا رحمن يا مجير يا منير يا الله يا رحمن يا طهور يا شكور يا الله يا رحمن يا تواب يا أواب يا الله يا رحمن يا عالم يا حاكم يا الله يا رحمن يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا نفاه يا مرتاه يا الله يا رحمن يا حكيم يا كديم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم الحمد لله الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا بصير يا زهير يا الله يا رحمن يا مجير يا منير يا الله يا رحمن يا طهور يا شكور يا الله يا رحمن يا تواب يا أواب يا الله يا رحمن يا عالم يا حاكم يا الله يا رحمن يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا نفاه يا مرتاه يا الله يا رحمن يا حكيم يا كديم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو
إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم الحمد لله الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا بصير يا زهير يا الله يا رحمن يا مجير يا منير يا الله يا رحمن يا طهور يا شكور يا الله يا رحمن يا تواب يا أواب يا الله يا رحمن يا عالم يا حاكم يا الله يا رحمن يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا نفاه يا مرتاب يا الله يا رحمن يا حكيم يا كديم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم الحمد لله الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء
اكفني ما أهمني مما أنا فيه. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا